عليكم ورحمة الله. كيفاش غنشدو TNT بواحد الخيط، بواحد ال coaxial cable، بلا ما نديرو جوج خيوط؟ نشدو ال parabole وال TNT في نفس الجهاز. انا عندي smart، راه الاغلبية فيهم هاد. ما غاديش يبان مزيان. ها هو ال coaxial، يعني كتخدم TNT، كتخدم TNT، وفي نفس الوقت بغينا نخدمو ال satellite. دابا مع كاس افريقيا جاي، يعني الاغلبية ديال المباريات غادي يتنقلوا في TNT، غادي تكون فرجه للناس ديال المغرب، حيت منقول في المباريات غادي تجرى على ارض الوطن. طريقه سهله، نشارك معك هذه الفكره. هي خاصك واحد السويتشه، ها واحد ال switch، ماشي هاد ال switch، ونحطوها في الجنب، وماشي هاد السويتشه اللي كتلصق لينا البارابولات، ماشي هادي. هادي ديال الا بغيتي الريوس كتار ديال لاسترا ولا هوتبر. ولكن خاصنا هاد السويتشه، ها هي، فيها l'entrée من هنا، وفيها deux sorties، واحده ال TN، واحدة ال parabole، الصحن، الطبسيل، وواحدة اخرى ال TN. غير هو خاصك واحدة في التحت هنايا مور التلفازه، وواحدة اخرى غتكون في الفوق حدا الطبسيل وهذاك les antennes. يعني عندك واحد الميزانية ديال غتشري هذيك السويتشه، جوج كيديروا 25 درهم الوحده، غتشري مع ال droguerie ولا عند مول البارابولات. وغيخصوك واحد اربعة القطع ديال les câbles، غتقطعهم، غتقطع من هنا، غتقطع الكابل واحد اربعة المرسويات فيهم مترو او لا نص مترو، اربعه. وخاصك بحال هاد البياسات ربعه اخرين، هاد البياسات هما اللي كيلصقوا في الطبسيل وفي الريوسه ديال ال parabole، وغادي يلصقوا وميمطو هنايا، يعني واحد هنا وجوج جوج والثالث وثلاثة اخرين الفوق، وواحد غادي هو ديال ال coaxial. هذه هي الفكرة يا اخي، سهلة مهله. هي تشري هاد السويتشه ديال فيها واحد ال SAT والاخرى فيها TNT، فيها antenne. راه باينه، ها هي غادي تبان في نخلي لكم التصاور في الشاشه. و l'antenne راه فراشه كدير 20 درهم، هادشي اللي كدير. وفي نفس الوقت وعلى نفس الحامل، يعني نفس الخيط ديال ال coaxial، لان دابا شحال من واحد ما كيقدش يجيب هاد الكابل من quatrième étage ولا troisième étage، يقول لك خاصني كابل اخر. و déjà مول الدار كيكون مصطالي واحد، كتكون الاغلبية واحد la sortie ديال الكابل، ولا خرجنا منه واحد ما يمكنش. ولكن دابا بهاد السويتشه غادي تخدم به TNT. نتمنى نكون وصلت الفكره. اللي ممكن اللي شاب وكذا راه ساهله، غادي يديرها لراسو. اللي ما شاب يعيط للمعلم ولا شنو نقولوا ليه، مول البارابولات، وغيصوب لك داك الشيء بواحد الميزانية ديال 70 درهم في ال matériel، 70 80 درهم تقريبا ولا 50 60 على حساب. واللي قدر يصوبها لراسو، ساهله مهله. l'antenne خاص تخرج هذيك l'antenne فوق السطح. الاغلبية دابا في المدن المغربية كلشي عنده TNT.